كل ما المغرب تقدم، كل ما الحسرة للتوانسه تزيد اكثر. تفرح للمغرب وتقول كما قلت لك حتى يا ليتنا نحن. يا ليتنا احنا، يا ليتنا احنا في شارع حبيب بورقيبه. اكيد راهو فما ناس ما كانتش تتمنى المغرب باش توصل دور نصف النهائي، على خاطر باش تتقلق اللي المغرب باش توصل دور نصف النهائي باش نوليو ندخلوا في المقارنات. وانا بالنسبة احنا دخلنا من اللي تعديت الدور الاول راهو في المقارنات. اي، ما نجموش ندخلوا في المقارنات بيننا نحن وبين المغرب. هربوا بينا، احسن منا، ملاعب، بطوله، لاعبين، مدربين، كل شيء احسن منا. طب بعد نحكيو على البطوله، بعد نحكيو على يعني نرجعوا لتونس. نرجعكم وكما العادة مالك نعملوا اسانسير، بعد تو نهبط l'ascenseur. هو وين وصل ساعة l'ascenseur؟ هما centième étage، هما centième étage، وبعد تو نهبطوا احنا لا، نركزوا من بعد مش نهبطوا. ما نجموش نقارنوا. نحن راهو مشينا كاس العالم ونحن متعاركين قبل كاس العالم، صارت فوضى وبلاغات يعني كتشوفوا هما كيفاش ماشيين كاس العالم، من الدوله، من الملك نتاعهم، من الوزراء، كل شيء متكاتفين مع بعضهم، مع بعضهم، الناس الكل ماشية مع بعضهم. هما يمثلوا المغرب، مش يمثلوا في اشخاص، مش يمثلوا في اشخاص معينين، هم يمثلوا في المغرب. يعني شوفوا وين وصلوا. يعني كتشوف الاحتفالات في المغرب وكتشوف الوزراء نتاعهم والملك يهني يعني العباد الكل كيفاش فرحانين. يعني حقيقة أنا نتأسف على الوضع نتاعنا نحن، سامحني. خلينا نسمع مهدي. نتأسف على الوضع نتاعنا نحن، على خاطر كنا في وقت من الأوقات كنا خير، كنا خير، كنا خير منهم برشا. نحن نحكيو، انا ماشي. نحن قعدنا. خلينا نحكيو على المنتخب المغرب والانجاز نتاعو، تو بعد نرجعوا نحكيو على الانجاز نتاعنا، الخروج من الباب الكبير والانسحاب.